السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان الأخوات، كيف راكم؟ كل شيء على خير. كيف ما كتعرفوا موسم الشتاء والبرد على الأبواب، جبت لكم وصفة اللي بزاف القنوات وبزاف الإخوان والأخوات داولوها، ولكن جيت اليوم نقدمها معكم أنا بطريقتي لأنني مجرباها ومعتمدة عندي. ملي كانوا كاع وليداتي صغار كنديرها لهم، كتجيب نتيجة رهيبة، وهي أصلا دواء ومنفعة للصحة، من غير زعما الكحة ولا غريب، يعني عندها فوائد كثيرة للصحة ديالنا. كيف ما كتعرفوا الثومه والشريحه او التين، اللي هو مفيد بزاف بزاف. راكم عارفين التين راه مذكور في القرآن، الثومه راه انتيبيوتيك، والصانوج اللي تا هو هي الحبه السوداء، يعني اللي تا هي راه مذكوره في القرآن في الاحاديث النبويه الشريفه، وعندها تا هي فوائد كثيره للصحه وحتى للبرد. يعني نتوما عارفين الوليدات ملي كيضربهم البرد كنعانيو معاهم بزاف، يعني كنصوبوا هاد الوصفه كنوجدوها وكتبقى لينا طول يعني فتره ديال البرد والشتاء. كتبقى. وزيت العود، يعني زيت العود حتى هو راه كما قلت لكم حتى هو راه مذكور في القرآن. هذا زيت العود والتين، يعني الشريحه، حنا هنا في المغرب كنقول لها الشريحه. انا خديت هنا الشريحه اللي رخيصه، يعني ما خديتش ديك الغاليه، يعني غير حيت غير الدواء، يعني ماشي غنحطوها ولا هذا. غسلتها بطبيعه الحال، كنحاول نقطعها هكا الوسط، وكنقي الثومه حتى هي مع الثومه رويسات كبار، كنقسمهم على جوج. والصانوج اللي كما تعرفوا الصانوج او الحبه السوداء اللي توا خديته نقيته من دوك الحجيرات اللي كيكونوا فيه داكشي. كتحاولوا ديروا غير شويه في سميتها في ديك الشريحه، شويه في الاول، وعاد كتخشيو داك الرويس تاع الثومه صافي، وكتبداو ديروا شي كسكاس هكا وكتستفوا فيه باش غادي نبخروها ان شاء الله. الاخوات، انا عارفه انني مده ما بقيت شاركت معكم شي فيديو، يعني تقريبا هاد الفتره ديال واش 3 شهور واش شهرين، المهم واحد الفتره، لان كنت شويه تعبانه او عيانه. ما شكيت عليكم. نتمنى الشفاء والرحمه لكل متتبع وكل مستمع. اليوم قلت شحال هادي ما كنت بغيت نصوب زعما هاد الوصفه لوليداتي، وقلت شحال هادي ما شاركت شي حاجه مع المتتبعين، اجي نشاركها معاهم اليوم. نتمنى دعواتكم ونتمنى دعمكم المتواصل، ونتمنى الفيديو ديال اليوم يلقى الاستحسان ديالكم ويعجبكم وتجربوه لوليداتكم، بالنسبه للناس اللي عمرهم ما داروا هاد الوصفه، وحتى اللي دايرين هاد الوصفه كنذكركم بها. تعاودوا تنوضوا توجدوها، راه ضروري خاصكم توجدوها قبل باش يلاه كترقد وكتبقى واحد المده، عاده كتولي تعطي المفعول ديالها. كثرت عليكم الهضره، غير سمحوا لي، ولكن راني محشاكم داكشي علاش. المهم كما كتشوفوا راه الشريحه راه هي هذه كما قلت لكم في الاول، كنحلها كنعمرها بداك الصانون شويه على ود يطلع المعلقه. كنديروا في هذيك الثومه ونحطوها نستفوها في الكسكاس حتى نبخروها، يعني كتبخر باش ديك الثومه كطيب وداك الشريحه حتى هي كطيب، ما كتبقاش قاصحه، يعني باش الوليدات الجهد اللي بداو ياكلوها دغيا تمشي لهم، ما تجيهمش وتحيد حتى ديك المروره ديال الثومه، ما كتجيهمش زعما قاصحه ولا حاره. صافي غنبقاو هكا حتى غادي نكملوا ان شاء الله كلشي. كيف العاده حبوباتي، ما تنساوش لي لايك ولي كومونتير زوينين بحالكم، واخا التفاعل ديالكم قليل وبزاف. بعض القنوات اللي هي تافهه، يعني عندها محتوى تافه غير الضحك وبساله وقله الحياه، يعني سبحان الله العظيم كنلقاوهم طالعين، والقنوات اللي هكا صغار مساكن مبتدئين باغيين يشاركوا معكم داكشي اللي كيعرفوا، باغيين يوصلوا معكم، والو ما كتعطيوهمش كاع فرصه. كتعطيو فرصه فقط القنوات اللي كما قلت لكم ديال التفاهه وديال قله الحياه، هما اللي كتعطيوهم فرصه اكثر. نتمنى نلقاو الدعم ديالكم لكل القنوات، ماشي غير قناتي، كاع القنوات اللي كيستحقوا، واخا صغار واخا مبتدئين، يعني الا كاين شي اخطاء ولا شي اغلاط خليوهم لينا في لي كومونتير باش نصلحوهم، راه حتى حد ما كيتزاد معلم، ولا يعني الراي ديالكم يحترم. عجبكم الفيديو ديروا لي لايك، ما عجبكمش ديروا ديسلايك، يعني كلشي مقبول.
المهم هو التفاعل ديالكم، ونعرفوا ان المحتوى اللي كنقدموه راه كيفيدكم وكتبغيوه. ما تنساوش كيف العاده الصلاه على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين صلاه تليق بمقامه الرفيع. مشات ليا الكلمه. المهم البنات، بعد ما كملت هكا يعني ديك الشريحه، غنبقى حتى غنكمل كلشي، زعما بعد ما بديت نصيفها غنبقى حتى نكمل كلشي باش ما نطولش عليكم اكثر من هكا، وعاد غنتلاقاو بعد ما تبخر لينا ان شاء الله. كيف ما كتشوفوا دابا، ها هي بعد ما تبخرات وخليتها حتى بردت شويه، غادي نبدا نهزها نتوما على هذا الشكل هذا. غنبدا نهزها وناخذ قرعه تاع الزاج اللي عقمتها قبل، يعني كتاخذوا قرعه كديروا شي طنيجره فيها الماء طايب، كديروا قرعه الزاج وتخليوها تغلي فيها واحد 5 دقائق. وملي كتبغيو تهزوها كتهزوها بشي فورشيط ولا معلقه، يعني ما تشدوش بيديكم، راكم عارفين اللي يدين فيهم البكتيريا. كتكفيوها على شي زويف بلا ما تقيسوها من اليد بالداخل من الداخل صافي، وكتخليوها حتى كتنشف مزيان، وكديروا فيها اي حاجه ديالكم بغيتوها باش ما تخسرش كديروها كتبقى يعني على طول العام، يعني ما كتخسر ما والو. نتمنى تتبعوا بالنصائح اللي عطيتكم وتوجدوا هاد الوصفه. كما كتشوفوا راه بعد ما غنعمر القرعه كلها بهذيك الشريحه والثومه اللي صايبنا قبل، غنحاول نعمرها بزيت العود باش هكا يعني ترقد وتبقى. غنخليها كما قلت لكم حتى غتبرد، عاد غنديرها في الثلاجه، غندير شي ميكه بعدا عاد غنسدها، راه نحاول ما نسدهاش غير هكاك. زيت العود يعني اللي غادي ندير حتى هو، هاد زيت العود هذا راه كانت صيفطاتو ليا واحد المتتبعه من الشمال من الجبل، حنان، اللي كنشكرها صراحه. عندهم زيت العود غزال، ما شاركتوش معاكم ولكن انا قلتها لكم دابا. سير عندها قناه صغيره، عالم ام امير. الزيت تاع الجبل الصراحه هو خفيف ولكن راه زوين، وهما طاحنينه بلا ملحه على اليد، ما مخلط ما والو. انا احتفظت بيه، قلت نديرو الدول الوليدات صافي. نحاول نعمر القرعه بهذا الشكل هذا، وغادي نخليها حتى غادي تهبط ديك الزويته لتحت، ونعاود نزيد نعمرها صافي، ونخليها حتى تبرد. وعاد غادي نديرها في الثلاجه كما قلت لكم. ووقت اللي بغاو الوليدات هكا سمعتهم كيكحبوا ولا ضاربهم البرد، كتعطيهم واحد الحبه ياكلوها وينعسوا، كتسخن ليهم ديك الثومه وداك الصانوس الصدر ديالهم، وفي نفس الوقت كتحيد لهم ديك الشحه ديال الكحبه او السعله. صافي، كانت هذه الوصفه اللي شاركت معكم اليوم، اللي نتمناها تعجبكم وتنال الرضا ديالكم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. نتلاقاو في وصفه جديده ان شاء الله، ومع السلامه. السلام عليكم.